اهلا وسهلا بالمشاهدين. هذه هي الكروسه، غادي نعاودوا لكم القصة ديالها، اللي هي كروسه ديال المبادرة الوطنية اللي قالوا المبادرة الملكيه، وقال لك السيدي وضيعنا من هذاك السيد رئيس جمعية القرب بحي السلام المقاطعة الخامسه. ودابا غادي نتوما تحكموا يا المغاربة الاحرار. انا غادي نوريكم كيفاش هاد الكروسه هذه 2015 وما استافدتش هاد الكروسه من هذاك المبادرة الملكية حسب قولهم. ها هي هذه الكروسه، ها هي شتيها، هذه هي الكروسه، هذه الكروسه اللي ضاعت في المبادرة ديال 2015 مع جمعية القرب. ها هي فين شتيها، هي هذه مسكينه، هذه الضحية. هذه هي اللي ضيعها هذاك الرئيس الجمعية ميمون، جمعية القرب. تحية للمشاهدين والمشاهدات، ولكم الرأي أيها المغاربة الأحرار، لكم الحكم. ها هي سيدي زياد، ها هي فين هي. تحية الإخوان المشاهدين فين ما كنتو، داخل أرض الوطن أو خارجه. هذه الكروسة الضحية، هي هذه المسكينة اللي ضاعت في المبادرة الوطنية، هي هذه اللي ضايعة مع الجمعية ديال القرب، هذه اللي ضاعت مع جمعية القرب ما استافدتش. هي الكروسة هذه، ها هي فين شتيها، ضاعت ما مسجلة وما استافدتش. قال لك انت ما كاينش كاع، ضربوا عليها، ضرب على ميمون، ضرب على من استفادة، ضرب على من استفادة. الرئيس الجمعية ميمون في المقاطعة الخامسة، هو مصطفى هو اللي سجلها المقدم، هو اللي سجلها الكروسة، وقال لك راه غتستافد وما استافدش. ملي مشات ليه ضربوا عليها، قال لك ما كايناش في la liste. داك الشيء اللي بغيت ندير. تحية للمشاهدين والمشاهدات، وديروا abonner وبارطاجيو وتهلاو فينا. مرحبا، تحية لكم جميعا.